مزبوط. يعني هاي الشغلات اللي انا لفتت نظري بصغره، كنت انا كثير يعني ما اعرف اتفاهم مع هذا الموضوع، يعني ما حسنت اتفهمه لانه كان صغير. هو اسم الله وهو يعني مبدع و out of the box من وهو صغير اسم الله. بدي مرة عاقبته هيك عقاب. okay غير شك please، انا عم باخذ كادويات اليوم. ايه يعني كلنا تعاقبنا عادي جدا. شو مرة عملت في عقاب هيك للشام؟ وكان شو سبب؟ هلا انت بتعرفي انا اب بالنهاية، ما فيني اعاقبه هذاك العقاب الكبير، يعني كنت مثلا امنع عنه المصروف، يعني هيك شيء مثلا انه على اساس، بس هو كان يجيب مصروف، يحسن يجيب مصروفه، شاطر كثير، ما حسنت عليه من كان يجرب انه يقطع عنه المصروف. وهلا عم يغطي كل مصاريف العالم كلها، اسم الله عليه، يخزي العين. ما شاء الله حوله، يخزي العين. كلمة اخيرة، الله يعطيه ان شاء الله على قد نيته واخلاقه عبد. امين امين. اكثر دعاء شو تدعي له لهالسنه الجديدة اللي احنا داخلين عليه؟ الله يرضى عليه قبل كل شيء، هذا مني، والله يديم محبة الناس عليه. يعني الحمد لله في عندهم منه محبة أنا عم بشوفها براته. يعني هلا هو بعالمه الفني عايش، أنا عايش بالعالم الثاني اللي برات الفن. عم بشوف محبة الناس اللي لإله، والناس عم بيقولوا لي قديش ابنك شغلة يعني جيدة، في اخلاق، في معاملة، في طيبة، في تواضع. حاج تحكي عني حجي، في شيء جديد. هذا هو حبيبي. شو خلاص بطلنا، خلاص okay. اخر شيء، اخر شيء، بدك تزوجه ولا لا؟ الاستاذة بدك تزوجه او لا؟ والله موضوع الزواج، موضوع الزواج ابو العبد طلع من ايدي، يعني صارت شغلته كبيرة كثير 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 اكبر مني. ليك بلكي انا بيطلع بايدي شيء اليوم، بحاول انا بلكي اتركوا علي انا اليوم. كل عام وانت بخير. okay يلا همتك، بدنا همتك وانت بخير عمو، وانت بخير، وانتم جميعا بخير. كل عام وانت بخير، وميرسي كثير ان انت اليوم كنت معنا بهالحلقة الحلوة بوجود الشامي، وان شاء الله هيك كل ايامكم الجاية تكون حلوة. ميرسي كثير لك. وكان هيدا اول اتصال من والده للشامي معنا بالاستوديو، وهيدا اول اطلالة اعلامية على الجديد.